رمان. والله مرضي انه الضابط اللي بيشبهك، انت عن جد بتشبهه بس بدون شوارب. اسمع! مالك؟ انت مالك شيء؟ انا؟ مبين لي مالك شيء. انا هاي المرة بفرق لك اياها، بس المرة الجاي بتدير بالك. وين كنا؟ انا بعد. شو في؟ وهذا كله تحت راسكم.